انا ديك النية اللي خرجت زعما كناكد بها، اما ماشي شي حاجة اللي بغيت نديرها بحال publicité ولا شي leitmotiv. كنامن بها، وتقدر تسول الدراري اللي كانوا معايا في الفوس ولا في الوداد. ملي عشت في المغرب وخدمت في المغرب، شفت بزاف د الحوايج، وعندنا بزاف les qualités حنا المغاربه، بحال عندنا تا بزاف les défauts. ملي كنهضر على ديك النيه، بغيت نسرد واحد ال message بحال هذا الشيء ديال كرواتيا ولا قبل، ملي شبرت الفرقه. المشكل ديال مرة مرة ديال المغربي، مرة مرة عنده شي حاجة اللي هنا مرة مرة خصو يحيدها، surtout حنا مسلمين وحنا مربين، normalement عندنا très bonne éducation. بحال مرة مرة هاد الشيطان، بحال اللي كنقول، اللي عنده مرة مرة كيربح على كل شيء. كنعرف كاينين شي وحدين يقدروا يبغيو بلادهم يخسر باش واحد ما ينجحش، وتقدر ترى على المغرب ولا على الخدمة ولا على شي حاجه. وملي هضرت على النيه، بغيت نسرد غير شي message غير في هاد Coupe du Monde بعدا، غير كون مع بلادك ودير نيه، ومن بعد ولا بغيتي تذبحني غير ذبحني. بحال دير ديك النية غير في ديك compétition، نشوفوا فين غتجيبنا. ولا درتي النيه، يمكن الكره اللي كانت الله غيكتب لك غتدخل وغتخرج الدار، يمكن غيحيدها لك وغيعطيك النجاح. والحمد لله هادشي اللي طرات، ما كنقولش درناها بالعاني. بالحق انا كنامن بزاف les ondes positives و négatives. ملي كاينه النيه، ملي كاين الناس باغيين يديروا الخير، ملي كاين الناس كيتفاهموا، الله كيسهل. هادشي اللي كنعرف، والتربية ديالي هي هادي، والحمد لله هادشي اللي عطانا الله، وفرحنا الشعب هيدا، ويمكن ولا جمعنا الشعب على هاد le leitmotiv، مزيان مزيان لينا. والمغرب هو هذا اللي كنعرف انا.